السلام عليكم ويلكم، اهلا، اخباركم؟ لا تنسون تفعلون زر التنبيهات مثل ما متعودين. كل اربعاء الساعه 4 انزل شيء تاريخي، وانا احاول قد ما اقدر انزل فيديوين في الاسبوع، فيديو من هذه السلسله اللي هي لمحه، والفيديو الثاني يكون مختلف. واذا عجبك فيديو اليوم لا تنسى تنشره. اللي عندنا اليوم حادث لطائره، لكن هذا الحادث مش نفس اي حادث، والاحداث اللي صارت فيه غريبه. في تاريخ 13 اكتوبر 1972 طارت طياره من مدينه مونتيفيديو الاوروغواي الى تشيلي. الطياره كان فيها 45 شخص، واغلبهم كانوا من فريق رياضه الركبي، وهذا الفريق كان متوجه من الاوروغواي الى تشيلي عشان يشارك في بطوله هناك. هذا الشيء بيوضح لكم ليش هذا الحدث في صور مختلفه وفي مصادر مختلفه، لان هذه الطياره كان فيها مصورين خاصين بهذا الفريق. في امريكا الجنوبيه في سلسله جبال اسمها جبال الانديز، هذه تكون بين دول مختلفه بامريكا الجنوبيه، منها الارجنتين، تشيلي، الاوروغواي وغيرها. والطائرة هذه مرت على سلسلة جبال الانديز اللي هي بين تشيلي والارجنتين، وبسبب الضغط الجوي والرياح والظروف الطائرة اصطدمت بالجبال وطاحت. سلسلة الجبال هذه جدا كبيرة، طولها يوصل 7000 كيلو وعرضه يوصل ل 500 كيلو، فإذا طحت فيها صعب تطلع أصلا. أول ما طاحت الطيارة ماتوا 12 شخص من ال 45، وكانوا في مكان درجة الحرارة فيه -30 وما في أي مظهر من مظاهر الحياة أبدا. في اليوم الأول بعد السقوط ماتوا 3 أشخاص، وفي كل يوم يمر كانوا يموتون أشخاص أكثر بسبب البرد والجوع والإصابات اللي فيهم من السقوط. وبعد يومين قدروا يحولون الثلج الى ماي، وقدروا يعرفون الطريقه اللي لازم يسوونها عشان يحولون الثلج الى ماي. وترى كان ناقصونهم الماي والاكل غير الاجواء اللي كانوا فيها، فالاشياء الرئيسيه اللي كانت ناقصتهم الاكل والماي. وساعدهم ان عندهم ماي ان الناس اللي كانوا خارج وعيهم او مو بصاحين 100% انه يرجعهم شوي لوعيهم. وبعد مرور كم يوم مرت طياره من فوقهم وشافوها وفرحوا، وكان على بالهم ان الانقاذ وصل، وقاموا يرقصون ومستانسين وغيره، لكن في النهايه طلع العكس. وفي نفس اليوم اللي كان على بالهم ان حد بينقذهم عرفوا ان الاكل خلص من عندهم، فكانوا مضطرين انه يسوون اي شيء ويشوفون حل لهذا الموضوع. واللي صار واللي لاحظوا ان ذيل الطائره كان مش موجود، يعني الطائره تحطمت لكن الذيل مش موجود، وذيل الطائره يكون فيه اكل واشياء ومؤن وغيره. ففي اليوم الثامن من بعد السقوط قرروا الاقوياء منهم، الرجال اللي عندهم قوه، انه يروحون لقمم الجبال اللي حولهم، يروحون يشوفون هل بيحصلون الذيل ولا لا، لكن ما حصلوا اي شيء. فصارت المفاجاه اللي ما حد يتوقعها، وتحولوا الى اكلين لحوم بشر، وكان لحم الجثث الموجوده هو الحل الاخير لهم. وبعض منهم كان هذا الشيء جدا صعب عليه، غير انك تاكل لحم انسان، بعضهم كانوا اهله متوفين من الجثث الموجوده. فمثلا فرناندو برادو توفت امه واخته في هذه الحادثه، وكانت جثثهم موجودات. وللي يفكر كيف كانوا يحفظون الجثث، كانوا يحطونها تحت الارض، يدفنونها تحت الارض بين الثلج، يعني مثل ثلاجه. وبعد 16 يوم من الحادثه صار شيء اسوء، كانوا منقسمين الى مجموعتين، مجموعه خارج الطائره وقاعده، ومجموعه ثانيه داخلها. فانهارت كميه ثلج كبيره على الطائره، واللي داخل ما قدروا يطلعون برا، واللي برا ما قدروا يساعدونهم. وكانوا داخلها 8 اشخاص توفوا كلهم، فبقوا 19 شخص حي بعد 16 يوم من الحادثه. ومن بعدها كل فتره شخص منهم يتوفى. قرر برادو الشخص اللي امه واخته توفوا مثل ما قلت انه يطلع ويمشي ويحاول يوصل الى تشيلي. وطلعوا معاه شخصين، وهم طالعين ويمشون حصلوا ذيل الطائره اللي كانوا يدورون عنه، فخذوه ورجعوا مره ثانيه للمكان اللي كانوا فيه، وحصلوا راديو فيه. حاولوا يشغلون راديو ما قدروا، فرجعوا للمكان اللي كانوا فيه وكنسلوا فكره انهم يروحون الى تشيلي. بعد 58 يوم قرر برادو انه يروح الى تشيلي، وهذه كانت ثاني مره. نفس الشيء كان معاه شخصين، خذوا لحم الجثث اللي يحتاجونه معاهم احتياط وطلعوا. وهم في الطريق لاحظوا ان اللحم قام يخلص، فقرروا ان واحد منهم لازم يرجع للطائره. فواحد منهم رجع وبقوا 2، واحد منهم برادو. وبعد اسبوع من المشي حصلوا بالصدفه بين الجبال ابقار، فعرفوا وحسوا ان في حياه حولهم. في اليوم اللي بعده كملوا مشي، يعني مرت الحين 8 ايام من طلعوا من مكان سقوط الطائره. في اليوم الثامن هذا حسوا بالتعب والارهاق، وعرفوا انهم ما بيكملون وايد. في هذا اليوم مروا على نهر، وعند هذا النهر شافوا 3 اشخاص، وكانوا ال3 اشخاص هذول في الجهه اللي مقابله لهم في النهر، وكانوا على خيول، فما كانوا يقدرون يوصلون لبعض. وغير هذا الظروف اللي كانت حولهم ما قدرت تساعد ان 3 اشخاص يوصلون لبرادو واللي معاه. فقالوا لهم ان بنكون موجودين عندكم اليوم اللي بعده. وفي اليوم اللي بعده 3 اشخاص وصلوا الى النهر، لكن تمت الظروف مثل ما هي، فقدروا بطريقه معينه انه يوصلون ورقه الجهه الثانيه من النهر. فراح برادو واللي معاه كتبوا في الورقه رساله، وكان برادو كاتب في الرساله: نحن من الاوروغواي وتحطمت علينا الطائره في الجبال، ومشينا لمده 10 ايام، والشخص اللي معاي مصاب اللي هو صديقه، وحاليا في 14 شخص حي حول حطام الطائرة ونحتاج المساعدة. وبعد كم ساعة تعدلت الأوضاع وتم إنقاذ برادو واللي معاه، فعلى طول الجمارك حاولت تساعد الناس الموجودين عند الطائرة. ومر أول يوم وما قدروا يوصلون لهم بسبب الظروف الجوية، واليوم اللي بعده راحوا وأنقذوا 6 أشخاص فقط، فيعني بقوا 8 أشخاص زيادة موجودين عند الطائرة وما قدروا ينقذونهم. ومرت 3 أيام زيادة، بعد 3 أيام هذه قدرت الهليكوبتر أنها توصل لل8 أشخاص الموجودين عند الطائرة وتنقذهم، فعلى طول خذوهم وراحوا للمستشفيات. فقعدوا 2 و10 أيام يصارعون الموت، بعدها قدروا يرجعون للعالم. وبعدها رجعوا الى الاوروغواي. هذه واحدة من اغرب حوادث الطيارات في التاريخ كله. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون تنشرونه. اشوفكم الاسبوع الجاي يوم الاربعاء الساعة 4.